السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد على قناتكم وصفات أم سعد. كنتمنى تكونوا بألف خير. وصفة اليوم كانت تحت طلب العديد من الأخوات. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم سلو أو سفوف اللي هما صحيين 100%، بدون دقيق أبيض وكذلك بدون زبدة بدون سكر. غادي نحضروا سلو اللي هو صحي 100% ورائع جدا. نتمنى من كل اللي طلبوا مني يكونوا في الاستماع، ونتمنى من كل قلبي انكم تشجعوني باكثر عدد من اللايكات. الى عجبكم لا فيديو شاركوه مع الاصدقاء والعائله ديالكم، وكنقول لكم احبكم في الله. الله يحفظكم ليا والله يفرحكم كاملين. نخليكم تكتشفوا وصفه اليوم، ويلا نبدا على بركه الله. بسم الله على بركه الله. بالنسبه للمكونات غادي نحتاجو كمكونات. عندي هنا اول حاجه غادي نحتاجو لها اخواتي كيف كتشوفوا معايا الشوفان. هنايا خديته وضعته في لاطا ودخلته الفرن. من بعد اخواتي غنخليكم مع جميع المراحل اللي باش غتشوفوا باش وجدت هاد المكونات كاملين. هنايا عندي الشوفان اللي حمرته غادي نطحنه. من بعد عندي 500 غرام يعني نصف كيلو. كذلك انا عندي 500 غرام ديال الزنجلان او حبه السمسم اللي انا خديتها ويعني حمرتها قليلا باش كيبقى اللون ديالها، يعني ما تحمروهاش بزاف، غير كتحسوا بها بدا كتقرمش الحبه ديالها كتحبسوا باش ما تجيكمش المروره في السلو ديالكم. يعني زولت هاد الكميه اللي خليتها هكذا بهذا الشكل، يعني ما مطحوناش، والباقي طحنته بهذا الشكل كيف كتشوفوا معايا. من بعد اخواتي هنا كنحتاج كذلك هنايا النافع او اليانسون. كيف كتشوفوا معايا طحنتها بهذا الشكل. وكذلك هنا كنحتاج المسكه الحره او المستيكه اللي غادي نطحنها مع قليل من السكر. كذلك هنا كنحتاج اخواتي حبه حلاوه. كيف كتشوفوا معايا طحنتها كذلك جيدا وغربلتها، وحتى هي كنحمروها قليلا، يعني هي كنسخنوا المقله وكنحطوا فيها من بعد كنطحنوها. غادي نحتاجوا ملعقه كبيره عامره مزيان حتى الملعقه ونصف. هنا بالنسبه لهاد المنسمات كيبقى لكم الذوق، يعني كتذوقوا ولا خصكم التنسيم كتزيدوا. كذلك هنايا حتى غنحتاجوا بالنسبه للنافع حتى هو ملعقه كبيره حتى الملعقه ونصف. اذا عندي كذلك كيف كتشوفوا معايا إيلان، حبه إيلان. وضعتها كذلك سخنته، يعني حمرته شي شويه وطحنته بهذا الشكل وغربلته. كنحتاجو منه كاس. الكاس كيعبر 150 غرام. عندي هنايا كذلك اللوز اللي خديته بقشور وكذلك وحمرته وطحنته بالقشر ديالو بهذا الشكل. عندي 250 غرام طحنتها بهذا الشكل، و250 غرام طحنتها بخانيني بهذا الشكل. بالنسبه لهذا البخانيني خديت اخواتي اللوز سلقته في الماء، يعني فيضت عليه الماء وطفيت عليه قشرته، ومن بعد وضعت له واحد 3 ديال المعالق ديال الزيت في مقلاة على نار هادئه. بقيت كنحرك حتى تذهب لي اللون ديالو. من بعد طحنته بكل شيء لي، يعني الزيت انا كنت واضعه غير 3 المعالق فقط. اللي بغى يقليه ماشي مشكل على حسب الرغبه. طحنته حتى ولا عندي بخانيني هكا كيساعدني انني يعطيني ديك التعليكه السلو ديالنا ما نستعملوش فيه الدهون اكثر. غادي نحتاج كذلك هنا كيف كتشوفوا معايا زيت الزيتون 150 ملل، ولا خاصني غادي نزيد بعد ما غادي نخلطو سلو. نحتاج كذلك ملعقه كبيره ديال القرفه او الدرسين. هنايا عندي العسل الحر. بالنسبه للعسل انا ما غادي نضيفوش، غير حطيته معكم. اللي بغى يعمل العسل من الاحسن تخلوه حتى كتبغوا تقدموا واحد الكميه ديال 3 ايام او 4 ايام عاد كتخلطوها بالعسل، لان العسل كينشف لكم سلو الا خلطوه كله بالعسل. هادو هما المكونات اخواتي في الله. غادي نخليكم مع بعض الصور باش تشوفوا كل حاجه كيفاش وجدتها. اول حاجه غادي نبداو بها، خديت هنا الشوفان، خديت لاطه ديال الفرن ووضعت فيها الشوفان غادي نديه حتى كيتحمر، وممكن تحمروه في طنجره الضغط او في مقلاة لكم الذوق. وكذلك غادي ناخذ هنايا اللوز اللي وضعته كذلك في لاطه ديال الفرن وغادي ندخلو حتى كيتحمر، بشرط انه يبقى محافظ على نفس اللون ولكن كيتحمر كيعود مقرمش باش ما يعطيناش ديك المروره في السلو ديالنا. ومن بعد اخواتي غادي نوريكم هنايا حبه النافع. هنا عندنا النافع وحبه حلاوه، يعني الشمر واليانسون دول اخرى كيف كيقولوا لهم. حتى هما كنسخن المقلاة فقط وكنطفي عليها وكنحطهم في المقلاة حتى كتسخن. من بعد يعني حتى كيسخنوا، لانهم هما دغيا في ساعه كيتحمروا. حاولوا تطفيو النار عاد تحطوا
النافع ديالكم حبة حلاوة في المقلاة، وكطفي النار. من بعد كناخدهم كنطحنهم وكنغربلهم، ضروري كنغربلوهم، عاد يمكن لينا نخدموا بهم سلو ديالنا. كذلك غادي ناخذ اخواتي إيلان، حبه إيلان وضعتها في المقلاة. هاد الحبه إيلان كنحاول كنحمرها شي شويه، يعني تقريبا واحد 5 ديال الدقيق. وكذلك غادي ندوزو باش نطحنوهم نغربلوهم بنفس الطريقه اللي غادي نحضروا المكونات الاخرى. هنايا بالنسبه للزنجلان اخواتي، هنا غسلته وخليته حتى تسقطر. كنوضعوه هنا في لاطا وكندخلو الفرن على درجه الحراره اللي كتكون هادئه 150 حتى 140، وكنخليه حتى كيتحمر بشكل جيد، ما بشرط انه يكون يحافظ على اللون ديالو بهذا الشكل، ولكن كيعود كيتقرمش. وغادي ندوزو كذلك باش غادي نطحنوه. بالنسبه هنايا للزنجلان غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف طريقه الغسل. كذلك هنايا بالنسبه لطريقه التحضير، خديت دقيق الشوفان اللي انا طحنته وغربلته بهذا الشكل. تقدروا ما تغربلوش، ما كاين حتى شي اشكال، يعني بعد ما تحمر طحنته. ضفت هنايا إيلان كاس، وغادي نضيف هنايا ملعقه ونصف من حبه حلاوه، والنافع ملعقه ونصف، يعني اليانسون والشمر، يعني عندي بيناتهم 3 ديال المعالق. ثم غادي نضيف كذلك ملعقه كبيره عامره مزيان ديال القرفه او الدرسين. بالنسبه للقرفه تقدروا تضيفوا حتى الملعقه ونصف. ثم غادي نضيف هنايا نصف ملعقه او ملعقه صغيره ديال المستكه او المسكه الحره اللي دقيناها مع السكر، وممكن تستغنوا عليها اخواتي الا ما موجوداش عندكم. نضيف 250 غرام ديال اللوز اللي حنايا من بعد ما حمرناه طحناه بالقشر ديالو. نصف ملعقه ديال الملح لتعديل الذوق. هنايا هاد الجوزه او جوزه الطيب اللي ما ذكرتش معكم، كناخذ منها طريقه يعني واحد شويه بحال هذا الشكل، ممكن تستغنوا عليها الا بغيتوا، يعني ماشي بالضروره ديروها، ولكن هي كتعطي واحد اللذه زوينه للسلو ديالنا. من بعد ضفت كذلك الزنجلان كيف كتشوفوا معايا الكميه اللي ما مطحوناش، وغادي نضيف هنايا الكميه ديال الزنجلان المتبقيه اللي طحناها تاع عادت معلكه. هنا بالنسبه للزنجلان اللي ما مطحونش كيعطينا ديك القرمشه لهاد السلو. وتقدروا تضيفوا حتى اللوز اللي تيكون هكا مهروش، ما يعني كتحمروه في الزيت تضيفوه مهروس حتى هو تعطي ديك القرمشه. انايا خديت كاس ديال زيت الزيتون سخنته، عاد غادي نضيفوا المكونات باش ما يبقاش ليا مجهد. واللي ما بغاش يسخنو يضيفو بارد ما كاين حتى شي اشكال، انا سخنته غير بما ما يبقاش داك الجهد ديال زيت الزيتون. ضفت هنايا 250 غرام ديال اللوز بخانيني، كيف قلت لكم راني سلقته قشرته وحمرته في 3 المعالق ديال الزيت وطحنته حتى عاد عندي كريمه بهذا الشكل. كيسهل علينا ان السلو ديالنا يجي معلك وما ياخذش لينا الدهون اكثر. هنايا كنخلط هاد المكونات مزيان مزيان، كنحاولوا كندلكوهم وكنعركوهم بشكل جيد باش كينسجموا معايا جميع المكونات، وكذلك تيطلقوا لينا دوك الزيوت ديالهم باش كنقدروا نخلطوا السلو ديالنا يجينا يعني ما ناشفش. غادي نستمر اخواتي بهذه الطريقه. وممكن اخواتي تاخذوا نصف الكميه ديال الشوفان ونصف الكميه اخرى تاخذوها من دقيق القمح الكامل. هذا كاقتراح اللي بغى يخلط هكايا جوج ديال الانواع. وهنايا بعد ما خلطت مزيان الخليط ديالي كيف كتشوفوا معايا دلكته وعركته مزيان على الاقل واحد 10 ديال الدقيق، وانتم غتبقاو كدلكوا فيه حتى كنحصلوا على هذا الشكل. باش كتعرفوا القوام ديالكم راني كتجمعوا السلو ديالكم ما بين يديكم كتحسوا به تجمع صافي، راه وصلتوا للقوام اللي بغينا. وهنايا ممكن اخواتي الا بغيتوه معلك اكثر غادي تزيدوا تضيفوا يعني شويه بشويه زيت الزيتون حتى توصلوا للقوام اللي بغيتو. هنايا بالنسبه للعسل انا ما غاديش نضيفه، غنكتفي به طبيعي هكا. ممكن هنا تضيفوا كاس ديال العسل، وممكن تخليوه يعني تبغيو تناولوه وتخلطوا الكميه اللي اللي غتقضي تكفيكم واحد اليومين تيكون احسن، لان العسل كينشف لينا السلو ديالنا. انا غادي نقدمه في طبق تقديم وغادي نتلاقى معكم. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال السلو اللي حضرنا مع بعض، صحي 100% ورائع جدا وكيجي معلك. وبالنسبه للاخوات اللي يبغيو يحضروا التحضيرات اللي حضرنا في هذا السلو ويديهم عند المحلات اللي كيطحنوهم، يعني ما غتحتاجوش تضيفوا الزيت نهائيا،
طحنوهم في الماكينه ديالهم اللي كتخرج لينا داك الزيوت اللي كاينين في اللوز وكاينين في المكونات الاخرى، كيكون احسن. واللي ما توفرش عنده الوقت راه غادي تطحنوه في الدار كيف ما حضرناه اليوم. نتمنى من كل قلبي انه ينال الاعجاب ديالكم، تخلوا لايك للفيديو من باب التشجيع فضلا وليس امرا، تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء والعائله ديالكم. شكرا لكم على المشاهده، وصلنا لنهايه ديال الفيديو. اشكركم جزيل الشكر على المتابعه. دمتم في رعايه الله وحفظه، الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.